مرحبا بكم في قناة الغذاء دواء. هذا الفيديو سوف تكون قادرا على معرفة ما هي الكانديدا وكيف تؤثر عليك وأهم النصائح لعلاجها سريعا وبدون استخدام أي أدوية كيميائية. إذا كنت تعاني من أحد أو بعض الأعراض الآتية فقد تكون مصابا بداء الكانديدا. 1. وجود مادة بيضاء لزجة على اللسان وهي أكثر الأعراض شيوعا. 2. التهابات الجلد والأظافر. 3. التهابات الجيوب الأنفية والتهابات الجهاز التناسلي أو المسالك البولية. 4. التعب غير المبرر أو التعب المستمر. والآن فلنبدأ بتعريف الكانديدا، فهي خميرة انتهازية ممرضة واسمها العلمي هو كانديدا أبليكانز، وبالعربية تسمى المبيضات، وهي عضو شائع في بكتيريا الأمعاء البشرية. لا تتكاثر المبيضات على السطح الخارجي لجسم الإنسان، ويتم اكتشافها في الجهاز الهضمي والفم في 40 إلى 60% من البالغين الأصحاء. أسباب الإصابة بداء الكانديدا: 1. التغيرات في الهرمونات. 2. بعض العقاقير والأدوية الكيميائية. 3. خلل في الجهاز المناعي للجسم. العلاج: طريقة العلاج تعتمد أساساً على النظام الغذائي للمريض والتي سوف نطلق عليها نظام الكانديدا الغذائي أو كانديدا دايت وفقاً لمركز السيطرة على الأمراض في الولايات المتحدة. توصف المبيضات بأنها حالة تكون فيها الفطريات قادرة على التكاثر في الأعضاء الداخلية والأعضاء التناسلية والفم والحلق والجلد. من المعروف أن حوالي 10% من النساء مصابات بالتهاب المهبل بالمبيضات بدون أعراض. إن التغيرات في البيئة الداخلية للجسم يمكن أن تؤدي إلى التهابات داء المبيضات بسبب التغيرات في الهرمونات والأدوية والجهاز المناعي. التركيز الرئيسي لنظام الكانديدا الغذائي هو التخلص من السكر، لأنه كلما وجدت فطريات بيضاء على لسانك، فهذا يعني عموماً أن الخميرة تتغذى من السكر داخل جسمك. ومن خلال القضاء على تناول السكر يمكنك التوقف عن تغذية المبيضات، وبالتالي إزالة السموم من أنظمتك. إذن كيف ولماذا يعتبر قطع السكر أمرًا مهمًا للتخلص من المبيضات البيضاء؟ في الواقع، له علاقة وثيقة بأحد أهم الأمراض في العالم، داء السكري. في عام 2017 وجد العلماء الرومانيون أن مستوى الجلوكوز في الجسم له تأثير مباشر على معدل استعمار المبيضات البيضاء، وبالتالي يمكن أن يرتبط داء المبيضات بمرض السكري. ذكرت مقالة في عام 1999 في المجلة الأمريكية للتغذية السريرية أن العدوى بسبب المبيضات البيضاء تحدث بسهولة في المواقف التي يتوفر فيها الجلوكوز، وتوضح العلاقة بين حالات السكري الموجودة في الأشخاص الذين يعانون من الالتهابات المختلفة أو التهاب المهبل أو التهاب الفم. لذلك، فمن المهم جدا أن تتذكر أن المبيضات تحب التغذية على السكر، ويجب قطعها عن جسمك من أجل القضاء عليها.
ومن المعروف أيضا أن الإناث المصابات بداء السكري أكثر عرضة لاستعمار المبيضات، لأنه يعتقد أن السكريات الموجودة في البول تفضلها المبيضة البيضاء. لذا بالإضافة إلى السكر ما الذي يجب عليك تجنبه أيضا، فأنت تريد أيضا تجنب الكربوهيدرات المكررة. المصادر الغذائية الرئيسية للكربوهيدرات المكررة هي الدقيق الأبيض والخبز الأبيض والأرز الأبيض والمعجنات والمشروبات الغازية والباستا وحبوب الإفطار والسكريات المضافة. توجد هذه عادة في معظم الأطعمة المصنعة. وبما أن الكربوهيدرات المكررة ستتحول بسرعة إلى جلوكوز مما يرفع مستوى السكر في الدم، فإن لها علاقة وثيقة باستعمار الكانديدا. من المهم أن نلاحظ أن الجلوكوز يستخدمه أجسامنا كوسيلة لنقل الوقود والمواد المغذية، ولكن قد تعلم بالفعل أن الجلوكوز المفرط المشتق من الكربوهيدرات المكررة يمكن أن يسبب الإصابة بالنوع الثاني لمرض السكري وارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب والسمنة وأسباب التهابات أخرى. في دراسة أجريت على الحيوانات، أفادت أن مكملات الكربوهيدرات الغذائية المكررة أدت إلى ارتفاع معدلات نمو المبيضات في الجهاز الهضمي. لذلك، إذا لاحظت ظهور فطريات بيضاء على لسانك، أو رائحة الفم الكريهة، أو التهاب الفم، أو عسر الهضم، فقد ترغب في التفكير في حقيقة أنك قد تعاني من فرط نمو المبيضات في جسمك. إذا، من يمكنه الاستفادة من نظام الكانديدا الغذائي إذا كنت تعاني من 4 أو أكثر من الأعراض التالية؟ فقد ترغب في تجربة نظام الكانديدا الغذائي. وجود مادة بيضاء لزجة على اللسان وهو ميسم القلاع الأبيض في الفم، كثرة التهابات الفم أو القروح، رائحة الفم الكريهة والتهاب الحلق المستمر. انعدام الطاقة أو نقصها والتعب المستمر بدون أسباب وقلة التركيز، أسباب التهابية متكررة مثل التهاب المهبل أو غيره، مشاكل في الجهاز الهضمي، آلام المفاصل، أمراض جلدية متكررة. ظهور حديث للحساسية أو ردود الفعل التحسسية. من المعروف أن العديد من هذه الأعراض يمكن أن تبدو مرتبطة بأمراض شائعة أخرى، ولكن تذكر أن المبيضات يمكن أن تنمو في جسمك بدون أعراض، وهي شائعة نسبيا بين البالغين الأصحاء. لذا، إذا لم تكن قد جربت نظام الكانديدا الغذائي من قبل، فإنني أوصي بشدة بنظام الكانديدا الغذائي مرة واحدة على الأقل، فقط لمعرفة كيف يبدأ جسمك في الشعور بالتحسن. نظام الكانديدا الغذائي. دعنا ننتقل إلى الأطعمة التي يمكنك ولا يمكنك تناولها أثناء اتباع نظام الكانديدا الغذائي. أولاً، الأطعمة التي يجب أن تتناولها عبارة عن: 1. جميع الخضروات الخضراء. 2. الحبوب الخالية من الجلوتين مثل الفاصوليا والبازلاء وفول الصويا والشوفان الكامل والحنطة السوداء والشعير وغيرها. 3. إذا كنت تحب الفاكهة، فلا تستهلك سوى الفواكه منخفضة المؤشر الجليسيمي مثل البرتقال الكيوي، الخوخ، التفاح، الجريب، فروت، الأجاص، التوت والكرز.
4. البروتين عالي الجودة مع القليل من الدهون مثل الأسماك الخالية من الدهون والبيض والمكسرات والأعشاب المختلفة التي تحتوي على خصائص مضادة للفطريات مثل الثوم والبصل والكركم والقرفة والفلفل الأسود وإكليل الجبل والزنجبيل والمزيد. أيضاً، هناك مجال واسع من الدراسة يتم إجراؤه على الدهون الصحية لمكافحة الكانديدا والتي تشمل زيت الزيتون وزيت الأفوكادو والأهم زيت جوز الهند. أيضاً إذا كنت تعاني من عسر هضم مستمر أو مشكلة داخلية، فإن إضافة البروبيوتيك ليس من الزبادي ولكن من المكملات الغذائية سيساعدك أيضاً بشكل كبير. ثانياً، الأطعمة التي يجب تجنبها هي الفواكه التي تحتوي على نسبة عالية من السكريات وأي منتجات متعلقة بالسكر مثل العسل والآيس كريم والحلويات والحبوب أو الخضار التي تحتوي على الجلوتين ولحم البقر ولحم الخنزير وأي منتجات ألبان. الآن عندما أقول منتجات الألبان، فأنا لا أتحدث فقط عن الحليب أو الجبن ولكن أيضاً المايونيز أو أي توابل تحتوي على منتجات الألبان. يتم أيضاً إخراج أي تتبيلات للسلطة بالإضافة إلى الخل باستثناء خل التفاح. خل التفاح هو خل تقليدي غير معالج وغير مكرر وسيساعدك في الواقع على التخلص من الكانديدا في جسمك. عندما علمت لأول مرة عن حمية الكانديدا والأطعمة التي يجب تقييدها، لم يكن يبدو حقا مختلفا عن النظام الغذائي الصحي التقليدي وبدا واضحا تماما. هناك شيء واحد لاحظته على الرغم من أنه كان من الصعب قطع اللحم البقري أو الدجاج واستبدالهما تماما بالبيض أو السمك، ولكن بخلاف ذلك، أعتقد أن نظام الكانديدا الغذائي هو خطة غذائية رائعة للحفاظ على نمط حياة صحي بشكل عام. ولكن إذا لم تكن تفرض أي قيود خاصة على النظام الغذائي، فأعدك بأن نظام الكانديدا لن يمنع نمو الكانديدا فحسب، بل سيساعدك أيضا على فقدان الوزن والحفاظ على لياقتك. لذا، إذا كنت ترغب في تجربة حمية الكانديدا، فكم من الوقت يجب أن تفعل ذلك؟ الجواب حقا يعتمد على اختيارك. تؤكد بعض الشهادات من المواقع الموثوقة ذات الصلة بالصحة أن بعض الأشخاص يمرون ب2 إلى 4 أسابيع من تطهير المبيضات وبعضهم حتى 3 إلى 6 أشهر. الآن أعتقد أن هذا وقت طويل جدا إذا لم تكن معتادا على التبديل ذهابا وإيابا بشأن قيود النظام الغذائي، لذلك أوصي بشدة بمحاولة لمدة أسبوعين فقط لمعرفة ما تشعر به وكيف يتفاعل جسمك، وإذا كانت النتائج جيدة، قد تستمر لمدة أسبوعين آخرين. ولكن إذا كان رد فعل جسمك سلبيا أو إذا كنت تعتقد أنك تعاني من أعراض انسحاب السكر، فإنه يمكن تطبيق النظام أسبوعين بعد ذلك أسبوعان من الراحة. تحدث بعض الآثار الجانبية المعروفة أو أعراض الانسحاب لنظام المبيضات الغذائي بسبب المنتجات الثانوية السامة مثل حمض اليوريك والإيثانول والأسيتالدهيد المنبعثة من الخلايا الفطرية والتي تختفي بسرعة.
داخل نظامك، ويمكن أن تسبب الصداع والدوخة والإسهال وآلام المفاصل والعضلات والطفح الجلدي والحمى وأكثر من ذلك. في مثل هذه الحالة، اعتمادًا على شدة الآثار الجانبية، توقف عن حمية الكانديدا وعد إلى نظامك الغذائي المعتاد للتعافي. عندما تعود إلى نظامك الغذائي المعتاد من تطهير المبيضات، ابدأ بإعطاء جسمك ما يكفي من العناصر الغذائية والأطعمة سهلة الهضم مثل الخضروات ذات نسبة السكر المنخفضة ونسبة الجلوتين الأقل. إذا كنت ترغب حقًا في تجربة حمية الكانديدا، فإليك نصائحي للمبتدئين. اشرب الكثير من الماء للتخلص من السموم الأساسية، واستهلك ما يكفي من الأطعمة التي تحتوي على نسبة عالية من مضادات الأكسدة لمحاربة المنتجات الثانوية المذكورة سابقاً. ضع في اعتبارك أيضاً تناول فيتامين ج أو مضاعفة جرعتك اليومية إذا كنت تتناولها بالفعل، وبما أن الكبد مسؤول عن إزالة السموم من الجسم، جرب شوك الحليب أو جذور الهندباء لدعم وظائف الكبد وصحته. تأكد أيضاً من ممارسة الرياضة أو ممارسة تمرينات القلب الخفيفة جداً للتخلص من جميع السموم، وتناول البروبيوتيك للتأكد من فحص الفلورا المعوية. آمل أن تكون معلومات الفيديو مفيدة، وآمل حقاً أن تجرب حمية الكانديدا مرة واحدة فقط لترى النتائج. شكراً للمشاهدة، وإذا أعجبك هذا الفيديو فيرجى التأكد من الضغط على زر الإعجاب ومشاركته مع أصدقائك، وتأكد من الاشتراك في قناتنا لمزيد من مقاطع الفيديو المعلوماتية لنمط حياة صحي.